السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمضرا ديك حنان واش سهل عليها الله ولا مازال؟ واش جاب الله وداك ولد الناس ولا ما جابش؟ لان لا كانت السيدة لاحت المطلب ديالها في واحد اللحظة اللي هي تاريخية وفي واحد المكان اللي هو عام وكلشي كيشوف فيه وما تحقق المطلب، يعني راه مشكلة كبيرة كاينه في البلاد. غادي يبان لنا واحد المشكل اخر اكثر من الصحة والتعليم، اللي هو المشكل ديال العزوف عن الزواج ومشكل ديال العنوسه، وغيخرجنا لواحد المشاكل اخرى اللي هي الفقر واللي هي الهشاشه واللي هي ان الناس ما خدامينش، يعني كاينه بطاله، وغيوليو مشاكل اخرى اجتماعية. اش داك حنان تهضري؟ حنان دارت ما يسمى بالسخريه السوداء. هاد السخرية السوداء هي النقد ديال الوضع الاجتماعي بواحد الشكل تيضحك. تيقول لك واحد الكاتب سميتو ميلان كونديرا بان النكتة بحال حنا جالسين في واحد المقبرة كندفنوا واحد السيد، هذا بالمظهر ديال الناس ديال الغرب اوروبا. قال لك كلشي القبعات ديالو فوق راسو، فاش كيبغي ينزل التابوت من العادات على انها كاحتراما لك كتحيد القبعة وديرها في صدرك. قال لك واحد فيهم جاي يحيد القبعة هكا طاحت له فوق التابوت مباشرة، ولا عنده مشكل خصو يهبط يجيب القبعة ديالو فوق التابوت، غيخاف على انه يهبط، فتحول الامر الى نكتة. مشهد مهيب تحول للضحك ونسيان داك الواقع اللي هما تيعيشوه في ديك الساعة. هكا دارت لنا حنان، جيل كله كيتسنى، جيل كله كيترقب في وسط واحد الخطاب اللي هو تاريخي وغيبقى التاريخ ديالو كيتعاود عبر الاجيال اللي غادي تجي. حنان خرجت لنا واحد الامر اخر، واحد المطالب اخرى كيطلبها الشعب اللي هو عادي، الشعب ديال المغرب ماشي الشعب ديال مروكو. الشعب دابا اللي ما لاقيش ما ياكل، ما لاقي فين يسكن، ما خدامش، يعني مشاكل اخرى كيماسكيها لنا هذا الحراك اللي هو يلاه كيتكلم على الصحة والتعليم. فاذا كنخافوا على انها تكون واحد السلسلة ومرتبطة، واحد تيجر واحد حتى تنوصلوا للحالة الكبيرة بزاف، هي تنوصلوا للحالة ديال الاحتقان الاجتماعي، ديال ان الناس صافي عياو وما بقاوش باغيين يزيدوا يصبروا، وبان المطلب ماشي مطلب غير بسيط نحيدوا واحد وجيب واحد، ولكن بغينا نحيدوا وضع ونجيبوا وضع، نحيدوا حاله ونجيبوا حاله. وهنا كتضافر الجهود ديال كاع الفضلاء ديال البلاد انهم يوقفوا وقفه. فاش كتوقف وقفه يعني كتخرج كاع الامكانيات اللي عندك والبشريه والمادية باش انك تصلح البلاد. والا الحراك في الاول فاش بدا استوصل بين الناس كاملين، لان بدا من جوج المطالب كيعانيو منها الناس، كيعانيو الناس دابا من مشكل ديال الصحة وما انفجر في مدينة اكادير، وبزاف ديال الناس اللي خرجوا كيحتجوا، والجوله ديال الوزير ديال الصحة وشنو جاو معاها وطلع للرباط تحتج، التعليم وهاد المشاكل ديال المدرسة الرائدة وما جرى معه من مشاكل. ولكن هادشي كله.